سلام البنات، جيسبر كو فوز تري بيان. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا هذا لا فيديو. جبت لكم فيديو هذا عباره على فلوغ قصير، الجزء الاول تاعو والجزء الثاني دوك نحطوه بعده مباشره لمحبي لي فلوغ بيان سور، واللي يحبوا ثاني اكثر من الفلوغ سولد. ديتكم معايا تحويسه خفيفه للبلاد. ديتكم معايا حانوت تاع لي ساك، يبيعوا لي ساك دار فيهم السولد دي بون بري هايلين. كاين بالك نساء يحبوا يشريو، بنات يحبوا يشريو ثاني. كاين اللي ما يكفيهاش الوقت تطلع للبلاد، كاينه خدامه، كاينه اللي مريضه، كاينه اللي بالك اللي ما يخليهاش راجلها تخرج تحوس، كاينه اللي بالك ولادها صغار تهتم برعايتهم وتربيتهم، ما يكفيهاش الوقت ليسونسيال. وحاولت لو ماكسيموم اني نجيب لكم ولو بعض اللقطات ليسونسيال تهزوا افكار. هاد الحانوت جايه اون فاس لي بيوس تاع طريق العزار اللي اون فاس للشامي، البنات اللي يسكنوا في خنشله، جايه فوق النافوره شويه فوق البلاصات اون فاس لي بيوس تاع طريق العزار. يبيع حوايج ملاح بخاسك سلعه تاعو. انا كي سقسيتو قال لي نجيبها من باتنا، وحوايجو كامل حق يعجبولي واللي تعرفوا يعني اللي شرات من عنده قبل راهي على بالها. انا ديجا عجب لي واحد الساك دوك نعطي لكم ان شاء الله في الفلوق الجاي من المشتريات اللي شريتهم. شريت واحد الساك في الغوج، وعنده حوايج هكا فات وقتهم شويه دالهم صولد نقص فيهم. وكاين دي ساكودو، كاين دي كارطابل، كاين دي بوشات تاع عراس، زيدو كاين ثاني دي ساك هكا كروازي هكا تاع عراس. كاين بزاف كيما راكم تشوفوا، كاين لي كارطابل تاع الاساتذه. اي تو سا ليسونسيال. نخليكم البنات مع هاد لي فوتو هاد اللقطات ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله. وهذا الحانوت اسمه ساك فام، كي تروحوا له تلقاو حال واحد لا فيترين حداها مول الاواني. هذا حانوت تبيع الاواني كيما هاد لي ساك لي امامكم جايين جوغ قطيفه هكا عجبولي هايلين ملاح تاع شتا دار فيهم صولد حتى هما. ها هي لا كارت تاعو، تحبوا تروحوا تزوروه راني نعطيكم البلاصه وتبعوا معايا وين راني رايحه. طلعت ديريكتومون لسوق الفلاح، سوق نساء. البنات اللي يسكنوا في خشله اكيد تعرفوه. راح باش نشري شويه حوايج بس انا ديجا نحب نحوس فيه بزاف، سورتو كي يكون الجو مش مشمس. الشمس سطعت والجو جميل هذا اليوم. كي يكون الجو مشمس نشتي نحوس. هذاك الخمار اللي شفتوه هذوك الخمارات كامل اللي فولاغ 20 ميل، ديت واحد في المارون، قلت ما نعرف نصلي به ولا ساعات نبدل فيه، يعني شريته ب20,000. هذو لي بيجاما في الطابق العلوي ثاني. وثاني رحت اهم حانوت واحلى حانوت ونموت عليه هذا الحانوت، حانوت تاع يزيد خمار تاع الاواني. ونعم الناس مش نشكر فيه ولا نديرو في لا بيبليسيتي، ولا الناس راهي تشري من عنده كامل بارتو، يجيوه منا ومنا من جميع الولايات على جالو ويساعد الناس كامل ويصبر عليك واللي عنده يدي اللي ما عندوش ما يدي هو متظرف ليسونسيال. من هذا المنبر نحييه ونقول ميرسي بوكو اللي تطلع في لي كليونت تاعك. وجاب حوايج جدد، جاب لي سيرفيس تاع زياده، جاب لي سيرفيس ثاني اللي تحب دير فاتحه ولا خطوبه تاع راس، جاب هاد لي تخيك هذو كيما هاد سيرفيس صغير هذا مليح الدكوب هكا جديد زوجين هكا جدد. جاب ثاني واحد لي غارنيتور ثاني، جاب هذا تاع الجو، جاب بزاف حوايج اللي عجب لي بزاف من الحوايج اللي جاوهم. يعني كنت نشوفهم انا في الفيسبوك يخدموهم صيفيات، هما واحد لي ناب هكا تاع الفورير هذوك عجبولي بزاف. وديجا وصيتو على دو كولور وجابهم لي ويعطيه الصحه. وصيتو على الغوج جاب لي، وصيتو على نوار نو عفوا وصيتو على الغوج والغوز جابهم لي دو. وثلاثه ب150 تسمى 6 ب300,000. وانا ثاني عجب لي هذا التروك اللي شفتوه هذا وين هذا الابيض تاع لي كوب هذو. جاب بزاف حوايج ويساعدكم قسما بالله، غير يساعدكم، يساعد الزوالي ويوقف مع الزوالي ويحترم الناس، واصلا هو محترم. نتمنى تروحوا تزوروه. هو جاي في سوق فلاح في الطابق الثاني
سقسيو على يزيد خمار ما كانش اللي ما يعرفوش، انسان قمه، نعمه التربيه. جو هذا اللي صار سيرفيس، هذا البلو مليح ثاني المزيود جديد ولا كيما هذاك الغوز، انا عجب لي بوكو بلوس يعني فيه هاد الحوايج اللي نابلي قلت لكم عليهم. عجبوا لي ثاني هذا تاع الماس هذه اللي الدار، عجبت لي بزاف. وعجبوا لي واحد لي كويغ هكا جابهم ثقال ملاح، ديت منهم حتى هما وان شاء الله تزوروه. اكيد ما كانش وحده في خنشله ما تعرفوش، وما كانش وحده في خنشله ما شراتش من عنده، وما كانش وحده في خنشله ثاني ما ساعدهاش. انا وحده من الناس ساعدني وديما ساعدني وديما ينقص لي. عنده ثاني لي يستخ، عنده لي فيوز، عنده بزاف حوايج. كملوا شوفوا معايا قبل ما نكملوا الهضره تاعنا مع بعضنا. ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد، واي تعليق ولا اي استفسار خليوه لي تحت في لي كومونتير. عاملين ابلي قلت لكم عليهم، هذو ملاح كوافز، ملاح لي طابل دو نوي، ملاح ثاني ملاح بزاف حوايج ملاح ثاني. اذا تحبي بار اكزومبل هكا ديريهم فوق لا طابل عادي سامبل تاع سالون، لي طابل دو كوان هكا ثاني ملاح. جاب ثاني هذوك لي نابل كبار، هذوك ملاح ثاني لي طابل. انا ديجا وصيت من قبل الحقيقه، شرينا من قبل في الابيض عندنا السالون تما، ما شريتش المره هذه منهم. وهذو لي كويغري قلت لكم عليهم، هذو ثاني ملاح تما العبد عزيز هكا الضياف، العروسه ثاني تدي منهم، دير كي دير عرضيه تحط ملاح تخبيهم هكا تجملي كل مره تشري حاجه. هما صح غاليين شويه مصح قمه، ومن بعد فوت ديراكتومون قبل ما نروح فطرحت للسوبرات قضيت شويه حوايج وراح نحكي معاكم على واحد السوجي ان شاء الله يفيدكم كامل وان شاء الله تستفادوا منه كامل. هو قضيه تاع الشهر ومصروفه والطريقه تاع تسيان الميزانيه المنزليه باش ما تكوني توفرتي بزاف حوايج وما تخسريش مصاريف كبار. يعني تعرفوا البنات باللي القضيه تاع الشهر لازم يحتاج مصروف، وكيفاش تتعاملي معاه يعني ثاني لازم له ذكاء خاص، ولازم نوفروش بدراهمنا يعني الوقت الشده. يعني ما نجيبوهاش غير ماكله. يعني الدنيا هذه فيها مصاريف اخرى، فيها مرض، فيها كهرباء، فيها الماء، فيها دواء. سي بوغ سا لازم توفري شويه مصاريف. اول حاجه ديريها لازم تكتبي قائمه تاع القضيان اللي خصك، ولازم تبداي بلي بات، يعني تبداي بالحوايج ضروريه. بار اكزومبل لي بات، يعني بلي بات باغيت مقارون، تبداي بلا كوتي هذه ومن بعد تروحي للحليب، الحوايج تاع بار اكزومبل الحليب، قهوه، سكر، نسكافيه، ومن بعد تروحي للحوم والدواجن. مش تخلطي تسمع، حاولي تقسمي البلايص وبالتنظيم. ثاني حاجه لازم تخصصي مبلغ مالي تشري به هذاك، يعني هذاك الشهر لازم يكون عندك مبلغ مالي محدد. لو مينيموم لازم تكون على الاقل 500 الف كاينه، بس شهر كومبلي ما كيش حد تشري الحوايج تاع الشهر. واكيد راح يكون عندك حوايج مخبيين، يعني كنتي خبيتيهم بالك شريتي المره هذه الشهر هذا العدس ولوبيا، الشهر جاي بالك ما ديريهمش، الشهر جاي يكون عندك. واكدي على الحوايج اللي ضروريين ونيسيسار يعني لازم تشريهم. ويعني نهار كي تروحي حاولي تدي معك غير الدراهم اللي راح تصرفيهم، يعني ما تديش معك الزايد. تدي معك زايد اكيد كونك اكيده بلي راح تصرفيه، كونك اكيده دي غير الدراهم اللي راح تصرفيهم. وحاولي كل مره تقضي فيها خصصي دي بواط هكا سبيسيال ولو علب بلاستيكيه، حاولي تخصصيهم وخبي فيهم ولو كاس من كل حاجه تشريها. بار اكزومبل اذا شريتي سكر ولا قهوه عدس لوبيا، حاولي تنحي كل مره كاس سكر خبي في هذيك لابوط ونسايه. واذا شريتي حوايج تاع الشهر هذاك شريتي دوبل بار اكزومبل زوج سكر زوج كذا، حاولي تنحي ساشي من كل حاجه هكذا. ودي هكا تقدري تكوني درتي العوله ديجا بلا شي ما تحسي. ونهار يعني تخصي جبدي بالك يفوت عليك هذاك الوقت الدراهم ما يكونوش يعني ملتاج محتاج، وهكا تكوني يعني وفرتي على روحك الخساره زايده. وما يجيش الشهر الجاي تلقاي روحك ديجا تشري غير الحاجه الخفيفه هذيك. ما احاولي يعني كل مره تنحي مبلغ هكا للسمك، مبلغ تقل شويه روحك شويه لي كروفات. المهم حاولي تنحي ولو مبلغ صغير هكا، ديما خبيه تخصي به
خصيه انك تشري به حوايج كيما هادو. حاولي تنحي مبلغ صغير، قولي هاد المره هذه نروح ناكل برا، ما نشريش مثلا، نروح نحوس ناكل برا، ندير شوبينغ وناكل برا وكلش. وهذوك الحوايج تاع دارها مخبيين كيما نقولوا قضي هذيك هاي مخبيه. وهذا ما كان، وان شاء الله يا ربي يكونوا استفدتوا كامل ويكون عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم. وما تنساوش اذا عجبكم لا فيديو ديروا اشتراك في القناه وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد، واي تعليق خليوه لي تحت في التعليقات. وهكذا ان شاء الله نكون وصلت لكم ولو هنا جبت لكم فكره بسيطه البنات تاع الساشي كيفاه ديروا لها. اللي تحب توفر لي ساشي تاعها في الدار وما ترميهمش بالك تحتاجهم، هكا دير انا نديرهم بالشكل هذا، ونديرهم في باطه كبيره وخليها ساعات نخليها فوق الفريجيدار، ساعات نديرو فيه ساشي هكا كبير ونخبي فيه هاد لي ساشي الصغار. والفاكهه تاعك حاولي تغسليها ديما، ولو ديري قطره جافيل في هذيك سيرفيات اللي تمسحي بها. وتهلاو في رواحكم، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر. مع السلامه حبيباتي.